منعش وطيب وخفيف وزاكي والكل راح يحبه. مشروب كركديه ولا أطيب، أبسط طريقة، كثير كثير راح تحبوه. 3 كاسات من أوراق الكركديه بحطهم بصفاي بهاي الطريقة، بغسلهم بكمية بسيطة من المي بس إنه أشيل عنهم الغبرة. أول ما تنزلوا المي على الكركديه إذا حسيتوا بلش يصبغ ويعطيكم لون أحمر، اعرفوا إنه أوراق الكركديه اللي جايبينها نوعيتها منيحة. بننقعه بلتر ونص من المي مع كاسة من السكر، هيك المقدار الصحيح. ممكن بعد هيك إذا حسيتوه تقيل تزودوا عليه مي، والسكر أكيد ممكن إنكم تزودوا أو تقللوا حسب الرغبة. خليته منقوع 4 ساعات بالثلاجة، ممكن من 4 ساعات ل8 ساعات، المهم ما يتعدى 24 ساعة. بالشاف أو بالكاسات بحط ثلج وبصفيه بهاي الطريقة. ناس كثير بضيفوا عليه ماء الزهر، احنا بنحب نضيف عليه نكهة الفراولة فبتغير لونه، بصير على هذا اللون الأحمر الزاكي. وبس جربوه بأيام رمضان وسلام.